بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم باش نحضر مع بعضنا طاجين تاع مناسبات تاع العادة متاعنا. باش نعملوا طاجين متاع 10 اشخاص. عندنا بطاطا قطعناها مكعبات وبدينا نقلو فيها في شوية زيت نباتي. عندنا شوية دجاج زاد قطعنا عليه شوية بصل جويد، ضفنا عليه شوية كبدة، تو نزيدوه شوية زيت زيتونة، حكار نص كاس متوسط. نحركوا البطاطا باش ما تتحرقش، نزيد شوي ماء باش اللحم نتاع الدجاج نتاعنا يطيب سله سله وما يجيناش شايح زاده، ونزيدوا عليهم غرفة كركم باش يعطيه المنظر ويعطيه ريحه بنينه. تو في صحفه كبيرة صبينا البطاطا نتاعنا اللي قليناها وخليناها تتسكر. نزيد شوي معدنوس اللي قطعناهم ونظفنا غسلناهم وخليناهم يسقطوا على شيرة زادة. تويك حضر الدجاج نتاعنا نحطوه في الصوص نتاعها، طاب بطريقة سمحة بنينة فاوح. نخلطوا الخلطة نتاعتنا بالباهي بالباهي. عندنا جبن مثلثات نحاولوا باش نقطعوهم طروف صغار ونخلطوهم ونزيدوهم شوية جبن موتزاريلا. نحركوا خلطتنا بالكدا. نزيدولهم زاده مغرفه فلفل اكحل ونحركوهم بالباهي بالباهي. عندنا 10 كعبات عظام كسرناهم وحطيناهم في صحفه، نضيفوهم للخلطه نتاعنا. نحركوهم بالكدا، نزيدوهم نص مغرفة كركم، نص مغرفة قهوة. بصراحة الكركم أني نحبذه في برشا الطبخات، في أغلب الطبخات نتاعي، على خاطر يعطي منظر جميل برشا للطبخة. باهي الصينية نتاعتنا دهناها وذرينا عليها شوية فرينة، نصبوا فيها الخلطة نتاعتنا، نحاولوا نسووها بالمغرفة، نزينوها بجبن موتزاريلا. وفي الفور في درجة حرارة 180 درجة لمدة 5 دراج نحطوه. شوفوا تويكا الجبن نتاعنا الطاجين نتاعنا حضر، شوفوا مزينة يهبل منظره، يشره، بصراحة يفحفح ريحته فاوحة، ما شاء الله. الطاجين نتاعي بلا خميرة بلا عجين بلا حتى شيء، خفيف برشا بنين برشا. جربوه بصراحة باش تعجبكم برشا برشا الوصفة هذه. راه شوفوا المنظر نتاعها محلاه ومبنى شوي، وكولوا بالشفاء بصحة ليكم. وحاولوا عاد باش تعملوا لنا ابونيات وتعملوا لنا جامات.